في 1000 هبة، بس أنا بعدد لك عن هبة، يعني هبة القهوة الممية وهبة المشاهير. المشاهير ينزلون شيء على طول المتابعين يغلدونهم، يعني عبالهم شنو؟ عبالهم عادات تقاليد كذي، وحنا لا، بالعكس الكويت يعني عادات وتقاليد وثقافة واحترام وتقدير والكويت يعني جنة. ما يصير يا جماعة، مو أي شيء تشوفونه هبة ولا أي شيء تطالعونه من المشاهير ينزلون إعلانات، هو ترى عبارة عن إعلان، والإعلان يعني نهايته فلوس يعني، فما تقلدون اي شيء يا المشاهير. انا ودي اقول لكم شغله يعني بخاطر من زمان اقولها لكم يا جماعه، لما تسوون اعلان حكموا عقلكم، شوفوا الاعلان شنو يستاهل ما يستاهل، ومو اي شيء تنزلونه. وثاني شيء، لا من عاداتنا ولا من تقاليدنا ولا من اصلنا اصلا ان نلبس بنات يلبسون قصار، واي بنات يلبسون قصار غلط. احنا يعني دولة محترمه ودولة محتشمه، ما تشوهون سمعتنا هذول المشاهير. حرية شخصية على نفسك، مو بالكويت. الكويت جنة يا جماعه، حكموا عقلكم. المشاهير ترى مجرد اعلان ومجرد يعني يبي يثيرون نظركم، يبي يشوفون شنو انتم تبون بس.